علي بن أبي طالب ولد في الكعبة، لكنها ليست فضيلة لأنه ولد بين الأصنام. هكذا يرددون: يا سبحان الله. لم ينظروا إلى أن عليا عليه السلام قد وفقه الله عز وجل لأن يولد في أقدس بقعة في جوف الكعبة المشرفة. لم يلتفتوا إلى البيت المعمور الذي هو بحيال الكعبة تعمره الملائكة. لم يلتفتوا إلى هذا، بل التفتوا إلى ما وضعه المشركون ظلما وعدوانا في جوف الكعبة. تركوا الكعبة والتفتوا إلى الأصنام. فإذا كان ذلك مسيئا للأمير الوصي، فمعنى ذلك أننا نسيء للبشير النبي رسول الله صلى الله عليه وآله حين نقول إنه لسنوات طوال كان يصلي في الكعبة وفي باحتها بجوار أصنام منصوبة تربو على 300. كان يصلي هناك ليلا ونهارا، وهذا أمر معلوم للكافة. فهل يقال إن ذلك كان يسيء لرسول الله؟ من مصادر الغير يقول الحاكم النيسابوري في كتابه المستدرك على الصحيحين في المجلد 5 الصفحة 206، يقول: تواترت الأخبار أن فاطمة بنت أسد ولدت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب في جوف الكعبة. الله يضع الأشياء في مواضعها، فوضع عليا في محل قبلته ليفهم كل الناس أن عليا هذا قبلتنا في الإمامة، به نأتم وبه نقتدي. جواب الشيخ ياسر الحبيب: